يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. بنعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل بطريق 3D كيك. بس ده مش اي بطريق، ده بطريق او الشعار بتاع لينوكس. لينوكس هو نظام من انظمة تشغيل الكمبيوتر. هنتعلم مع بعض ازاي نعمله خطوة بخطوة. كالعادة أول حاجة أنا طبعت كذا صورة للبطريق من كل الاتجاهات، قدام ورا فوق تحت ومن الجنب طبعا، عشان يكون ريفرنس ليا وانا شغالة. وبعدين جبت الجزء اللي من تحت عشان ده اللي هقص منه او هقص عليه الكيك، فقصيت اول قطعة. وبعدين هو ديله مش بنفس الطول لحد فوق، فقصرت شوية الورقة، قصيت منها شوية من ورا وقطعت القطعة التانية. وبعدين قصيت الورقة تاني وقطعت بيها القطعة التالتة من الكيك، بحيث ان يبقى شكل الديل تدريجي من فوق لتحت. وبعدين الراس محتاجة جزء مدور، انا شفت بالمقاس كده هي قد ايه، وجبت اي حاجة عندي تكون بنفس المقاس وقطعتها. الطول مناسب، هنبدأ ننحت في الكيك. من تحت كمان نحاول ننحته شوية انه يكون شكله كيرفي شوية من تحت. لما حسيت ان هو كده تمام، بدأت احط الكريمة بين طبقات الكيك. وبعدين بدأت أنحت الراس عشان يكون شكلها مدور، ما يكونش فيها حواف حادة من فوق زي شكل البطريق بالظبط. حسيت ان شكله كده تمام شبه البطريق، فبدأت اغطيه بأول طبقة من كريمة الزبدة. دي كريمة زبدة بالشوكولاتة. طبعا اول طبقة دي هي اسمها الكرامب كوت. بعد ما هنغطيه بيها تماما ندخلها التلاجة تمسك شوية عشان نحط الطبقة التانية من الكريم. دلوقتي هنحط الطبقة التانية من الكريمة.
لحد ما احس ان شكلها اتظبط تماما، ادخلها التلاجة تمسك. وبعدين هبدأ احضر في عجينة السكر. لازم نعجنها كويس. وبعدين هفردها واحطها على البطريق. بعدين ناخد بالنا من الحواف من تحت ان يكون في جزء شوية اكبر، لان احنا هنتنيه تحت البطريق. بدأت اعمل الطبقة البيضة اللي هي بطن البطريق. وبعدين عملت رجليه، قصيتها من على الورقة اللي انا طبعاها عشان تكون نفس الحجم، وطبعا العجينة تكون تخينة شوية. بعدين هبدأ اعمل المنقار. طبعا وانا بعمله كنت ببص على الصورة اللي انا طبعاها عشان احاول اطلعها شبه المنقار اللي في الصورة. وثبتها بخلتين طبعا مع اني لزقتها بالمية. وبعدين بدأت اعمل العينين. العينين عبارة عن طبقة عجينة سكر بيضة وفوقيها عجينة سكر سودا، وفوقيها النقطة الصغننة البيضة بتاعت انعكاس الضوء. وبعدين فاضل ايدين البطريق، قصيتها برضو من عجينة سكر سودا، ولما لقيت حجمها مناسب عملت عليها كمان الايد التانية بنفس المقاسات، وبدأت اثبتها في البطريق بخلة اسنان او نص خلة اسنان طبعا مع المية. وبعدين بدأت أرسم على المنقار مناخيره والفرق بتاع بقه بلون أسود. وده الشكل النهائي لبطريق لينوكس. أتمنى إن هو يكون عجبكم. لو عجبكم طبعا ياريت تقولولي رأيكم في الكومنتات. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة بنعملها، واشوفكم التورتة الجاية.